السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حسين، رجعكم فيديو جديد، وهذا الفيديو عن فيديوهات التحليل، وانا اسف جدا مسحت كل الفيديوهات في القناة. okay، خلينا نبدأ كل هالسالفة. تقدروا تروحون الفيديو اللي يتحدث ليش مسحت السلسلة وفيديوهات القناة، وراح تفهمون السبب. على العموم راح نبدأ فقرة جديدة، وتقدرون فقرة تنوع، تقدرون تكونون على نبدأ هذه الفقرة بتحديد تسريبات الحلقة 76. يلا بينا. okay، اول تسريب يكون عن الكرسي اللي ظهر بالحلقة 76، وهو الكرسي العميل السري، وانا على بالي هذا كرسي بشري، كنت على يظهر، لكن اتضح ان تفقون النوع اللي يحب يظهر من زوايا مختلفة، واضح انه مختلف. على العموم نكمل، وهنا نرى مرحاض آسترو غاضب، وعلى ما أعتقد أن هذا المرحاض الآسترو مهجوم عليه من شخص ما اسمه حبيت أتذكر أنا ماخذ من قناة ثانية هذا القناة. شوفوا هذا ماخذها، وفي شي غريب، آسترو هذا يشبه صاحب القناة أو الصورة صاحب القناة. العم هذا الآسترو ترو يقدر يشبه الشخص اللي قدر يضربه، هو هيك اكون انه بعض الشخصيات انه حتى لما تنضرب تلاقيها تضحك بشكل هستيري، رغم انها حرفيا شديدة. والتسريب الثالث احسه ان هذا ال large cameraman تطور. نعم، large cameraman تطور، لان اول large cameraman ما عندك شيء ابيض، هنا عندك شيء ازرق. وين تحس عنده درع وسلاح وكل شيء، حتى انه عنده سلاح. ايه، في سيارة، وحتى عنده jetpack، وهذا متطور كان يكون اقوى حتى من رجل TB او موش. يعني قصدي على ال TB اللي ظهر بالحلقة 74. okay، بس هذا مو، وهذا ال large يكون قوي شخصيا، مستبعد انه هو اصلا واحد من ال large cameraman ظهروا هو سابق. لقطة اللي شفنا فيها كانت تعالج ال cameraman وال large همين. العب وبس، مع السلامة.